السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كاملين على خير وبخير. اليوم بغيت نشارك معكم هذا المنظر الغزال ديال مدينة كروطوني من الفوق، مع هاد الطبيعة الخلابة. بسم الله ما شاء الله، طبيعة غزالة بزاف. وهذا الفيديو للناس اللي كيعشقوا الطبيعة. انا شخصيا تعجبني الطبيعة بزاف، كنرتاح فيها، كتعجبني هاد الخضورة وكيعجبني صوت الماء بزاف. والناس اللي بحالي ما عليهم الا يتبعوا هذا الفيديو، غيعجبهم بزاف. وكنشكركم بزاف على التعاليق الزوينه ديالكم وعلى الدعم ديالكم، كنشكركم بزاف، والله ييسر لكم اموركم.